قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل. السلام عليكم فنون. وصفتنا اليوم هي المسمن. انا عارفكم كلكم كتعرفوا تصوبوه، mais بغاو لي صحاب ولادي والمبتدئات يدخلوا يشوفوا طريقتي، وإلا عجباتهم يكملوا عليها ان شاء الله وباذن الله. كيجي غزال مقرمل من برا ومن الداخل كيجي كيحمق. هانتوما شوفوا كيدير ما شاء الله مورق وزوين، وبالصحه والراحه. تابعوا معايا الوصفة كاملة باذن الله. بسم الله على بركة الله. كنحتاجو للعجينه 2 كيسان ديال الدقيق فينو، 2 كيسان ديال الدقيق الفورص، 2 كيسان ونص ديال الماء دافئ والملحه، وللتوريق الزبدة والدقيق فينو وخميره الحلوى. بسم الله. كناخذوا ال bol ديال العجينة، كنديروا فيه الماء والدقيق والملحه. صافي وغنديروها التعجن. سر من اسرار المسمن باش ينجح ليك هي العجينة ضروري خاصها تكون مدلوكه. وثاني حاجة خليه يرتاح واحد ساعة المكانة. من بعد كناخذ الزبدة كندير فيها الدقيق والخميره وكنخلطهم. صافي نخلطهم. انا déjà الزبدة خليتها النهار كامل باش ولات ليا بحال البوماده. صافي من بعد ما خليتهم يرتاحوا قطعتهم دواور بهذا الشكل. ضروري تخليهم يرتاحوا، الا ما كنتش تخليهم يرتاحوا ديروا فيه راس المعلقة ديال الخميره باش يسهل لكم العملية. انا خليتهم يرتاحوا. صافي غندهنهم شوية بالزيت ونعاود نخليهم يرتاحوا عاوتاني. هي كل ما ارتاحوا كل ما مزيان. ما كانش عندك الوقت ديري راس المعلقة ديال الخميره. صافي من بعد ما ارتاحوا غنبدا نقرص المسمن ديالي. المسمن ضروري يكون مدلوك، خاصو يرتاح وخاصو يترقق. الا درتي هادو بثلاثة راه يطلع لك المسمن رائع. نتمنى الفكرة تكون واضحة. ما تنساوش الصلاة على الحبيب المصطفى، اللهم صل على سيدنا محمد في الاول وصل على سيدنا محمد في الاخر وصل على سيدنا محمد في الملأ الاعلى ليوم الدين. واللي عجبته الوصفة يترحم على با وخويا وجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وشافي مرضانا ومرضى المسلمين. ضروري ما نرقوها. صافي كنبدا ناخذ من ديك البوماده وكنسرح بهذه الطريقة. نتمنى تكون الفكرة واضحة. صافي من بعد ما ساليتهم صافي انا درت المقله تسخن. غنبدا بالاولى اللي صوبت بهذه الطريقة. انت على حسب واش بغيتيها رقيق ولا غليظ. ضروري المقله تكون سخونة. صافي وغنبدا نطيب فيه ان شاء الله باذن الله. صافي غنبدا نطيب. انا المقله درت فيها واحد 2 نقيطات ديال الزيت. صافي غنبدا نطيب. une fois لتحت غتشد لكم قلبوها، واللي ما كيعرفش يهزها يدير ال papier ويسرح بهذه الطريقة. هتسالي القضية الا كان كيهزو كيجي عوج يدير ال papier. نتمنى انا نكون وضحت لكم الفكرة وبسطتها لكم. غير جربوا الطريقة، راه سهلة وكيجي رائع كيحمق. بالصحة والراحة.